Chers amis, bonjour et bienvenue à votre chaîne AOB Maroc. خواني اخواتي السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه ديالكم اللي هي AOB Maroc، قناه اللي كنبارطاجيو فيها المعلومات اللي عندنا في اي في المجالات اللي كتفيد في التكوين، في الهجره الى كندا، في بزاف د الحوايج. اليوم غادي نهضر معكم على واحد الموضوع تا هو مهم، هو كيفاش الطالب اللي كيكون كيقرا في كندا ويمكن ليه هو كيقرا يطلب الاقامه الدائمه ديال كيبيك. مثلا راه نهضر على كل بروفينس وشنو دايره، ولكن نهضر على الاقامه ديال الدائمه في كندا وخاصه في المقاطعه ديال كيبيك. غادي نهضروا على اشنا سميتها هاد البروغرام، شنو سميتو، وشنو هما شكون هما الشروط خصهم يتوفروا في الطالب، وشنو هو الطالب اللي شنو هو سميتها اللي غيطلب هاد لا دوموند اللي ما مقبولش، وشنو هما الدبلومات اللي مقبولين، شنو هما الدبلومات اللي ما مقبولينش، وقتاش نحطوا الطلب ديالنا، وقتاش كنا نحطوا الطلب ديالنا، شحال غنخلصوا عليه، شحال المده ديالو باش كيديروا له تريتمون. اي اونفا غنهضروا على اين فوا حصلتي على اقامه دائمه اشنو خصك دير وشنو ما خصكش دير. صافي، يلا سيدي على بركه الله. بالنسبه لهاد البروغرام، هو بروغرام جديد دارتو كيبيك، سميتو بروغرام ديكسبيريونس كيبيكواز، بروغرام بي او كيو، بروغرام ديكسبيريونس كيبيكواز. هاد البروغرام هذا كيسمح لاي اترونجي جاي يقرا في كندا وخاصه في لا بروفانس ديال كيبيك، كتسمح لي انه يطلب الاقامه الدائمه هنايا في لا بروفانس ديال كيبيك الا توفرت فيه بعض الشروط. الشرط الاول انه خاص تكون عنده 18 عام والفوق. الشرط الثاني انه خصو يكون ناوي انه يعيش في لا بروفانس دو كيبيك، انه غادي يعيش فيها، عنده سكون ابل لانتونسيون دو سيتابلير اي دو فيفر ايسي دون لا بروفانس دو كيبيك. قلنا 18 عام، تكون عنده النيه انه يعيش هنايا في لا بروفانس ديال كيبيك، يكون عنده دبلوم معترف، يعني يكون الدبلوم ديالو في لا ليست ديال الدبلومات اللي كتقبلهم، اللي مقبولين الحامل ديالهم انه يدير الطلب ديال الاقامه الدائمه. الشرط الاخر هو ان خاصك منين تاخذها خاصك على الاقل 3 شهور انت اللي كتكلف بالمصاريف ديالك وديال الناس اللي بري اون شارج باغ توا. خاصك على الاقل 3 شهور تكلف بالمصاريف والمعيشه ديالك وديال الناس اللي معاك. الشرط الاخير هو ان خص تكون عندك فرونسي مزيان. هادو غالبا لي برينسيبال كونديسيون ديال لادميسيبيليتي ديال الطالب اللي كيقرا هنا في كيبيك وباغي يطلب الاقامه الدائمه. اذا شفنا شكون اللي خاصو يطلبها. دابا غادي نهضروا على شنو هما الدبلومات اللي مقبولين. قبل ما نهضر على الدبلومات، شنو هما الناس اللي ما مقبولينش. الا كان جا شي طالب عنده ان بورس وكاين واحد الشرط في هذاك الكونطرا اللي دار باش جا يقرا هنا فيها انه خصو يرجع، هذا ما عندوش حق يطلبها. عاوتاني ما كتقبلش الا كان شي واحد جا قرا هنا ومن ولا فات من لا دات ديال انه خدا الدبلوم ديالو فات 3 زون، يعني 36 موا، ما كيتقبلش. يعني انت تخرجتي في 2020 قدامك 2021 22 23، في هاد 3 سنين هذيك يمكن لك تطلبها. هذا هو اللي زوين في هاد البروغرام هذا، هو ان دوز 3 سنين كيمكن لك تطلبها. راه الا فاتت 3 سنين غاب تقسم ولا 5 دقائق راه ما كتقبلش منك الطلب ديالك. ندوزو دابا اشنو هما الدبلومات اللي مقبولين. الدبلومات اللي مقبولين كاين دبلوم ديتيد بروفيسيونيل ديب ولا دي او بي، راجعوا الفيديو اللي قبل راني هضرت عليه، اللي كتعتبر طريقه بزاف كيجيو بها الناس هنايا. مقبول دي او بي اللي طالب قرا فيها 1800 ساعه، الا كانت قل من 1800 ساعه راه ما مقبولش، لانه كاين
دي او بي اللي كيداروا من 6 شهور حتى ل 18 شهر اغيزون ديال 30 ساعه في السيمانه. اذا الا كنتي ديروا قل من 1800 ما مقبولش الدبلوم ديالك. الدبلوم الثاني اللي مقبول هو لو ديبلوم ديتيد كوليجيال داك، يعني بحال قلتي في المغرب الباك ديالنا في المغرب هو الداك هنا. ثالث ديبلوم هو لو باك ديالهم هنا، هو اللي هي لا ليسونس عندنا في المغرب، يعني هو ملي كياخذ داك اللي هو الباك المغرب، ملي كياخذ داك هنايا كيقرا عامين او 3 سنين من بعد السكوندير كياخذ داك سكون ابي سي لو ديبلوم ديتيد كوليجيال، كيمشي ليونيفرسيتي كيقرا كياخذ لو باكالوريا في 3 سنين. كاين دي ديسيبلين كيتخادو في 4 سنين بحال لونسينمون مثلا كيتخاد في 4 سنين. حتى هذا موضوع غنهضر عليه حتى هو كيفاش تجي هنا ودفيزي الميتي ديال لونسينمون. اذا دي بي خصو تكون عنده اكثر من ما تكونش عنده اقل من 1800 ساعه، ويكون عندك الداك داب او الداك او الباك ديالهم هنايا اللي هو اليونيفرسيتي اللي هو لا ليسونس في الماروك او الميتريز الماجستير او الام بي اي او الدكتوراه. هادو مطلوبين دبلومات مقبولين يمكن بهم الا خديتيهم كيمكن لك تمشي تطلب الاقامه الدائمه هنايا في لا بروفانس ديال كيبيك. اشنا هما دابا الدبلومات اللي ما مطلوبينش اللي ما مقبولينش؟ كاين عندك الديب الا كان عنده اقل من 1800 ساعه، و او سي راني هضرت فيها في واحد الفيديو سابق كنهضر على لا فورماسيون ديال او سي اللي هي اتيستاسيون ديتيد كوليجيال، حتى هي سوبر فورماسيون مزيانه كتخلي الانسان يخدم فاسيلمون. غادي نهضر عليها من بعد هذه حتى هي بوكو دو ديتاي، لان واحد الفيديو هضرت عليها غير بعجاله ان بتي ابيرسي سور لا فورماسيون ديال او سي دون لي سيجاب لي بحال لي سي عندنا في المغرب هنا كيعطيوهم لي سيجاب. دونك هادو هما اللي ما مقبولينش. دونك 3 دبلومات اللي ما مقبولينش عندك. الا عندك شي ديب في اقل من 1800 ساعه او او سي اتيستاسيون ديتيد كوليجيال او دي اس اس ديبلوم ديتيد سوبيريور سبيسياليزي، هادو ما مقبولينش. دونك شفنا شنو هما الشروط، شفنا دبلومات شكون هو اللي الشروط اللي توفروا فيه راه مقبول يقدر يدفع، شكون هو اللي ما يقدرش يدفع شفناها، وشفنا الدبلومات اللي كيخولوا الانسان انه يمشي يطلب، وشفنا الدبلومات اللي ما يخليوش الانسان يطلبها. دابا غنشوفوا وقتاش طلبها. قبل من ما خاتنيش الذاكره، قبل من جونفي 1 جونفي 2018 كان اي واحد كيقرا في شي دبلوم كيوجد شي دبلوم كيمكن ليه 6 شهور قبل ما يكمل القرايه ديالو كيمكن ليه يدير طلب. هادشي قبل من لو 1 جونفي 2018. من بعد من 1 جونفي 2018 لا، كيقول خصك حتى تاخذ الدبلوم ديالك، حتى تاخذ لو دبلوم كون فوز الي فينير فوتر فورماسيون اي ابري كي سورا سانكسيوني باغ ان دبلوم. ديك الساعه عاد كيمكن لك دير الطلب هذا. قبل كانوا واخا ما كملتيش القرايه ديالك 6 موا قبل ما تكمل القرايه، بحال دابا غتكمل في ديسمبر، في جوان كيمكن لك دير الطلب ديالك. اوكي دونك ابارتيغ من 1 جونفي 2018 لا بقاش خصك تاخذ الدبلوم ديالك، حيت شحال هادي راه كانوا قبل ما تكمل ب6 شهور القرايه ديالك كتمشي وكديرها وكيخرجوا لك سكون ابل سي اس كيو لو سيرتيفيكا دو سيليكسيون دو كيبيك. وملي كتجيب لهم الدبلوم ديالك اللي خديتي وكتجيب لهم رولفي دو نوت بانك قريتي، حيت هما كيعك رولفي دو نوت سي بور الفرونسي، يعني الا جبتي لهم رولفي دو نوت بانك قريتي هذيك فورماسيون فرونسي كتعفى، حيت كاين اللي ما كيتعفاش، كاين اللي ضروري خصو يدوز التاس الفرونسي. هذا غنهضروا عليها من بعد في شي فيديو على وقتاش خصك تكون دوز تاس دو فرونسي. دونك قلنا وقتاش تطلبها. دابا شحال ديال الوقت كتاخذ باش لو تريتمون ديالها ما كيفوتش 20 يوم، نقولوا 20 شهر كاع ماكسيموم كيجيك جواب. اوكي غندوزو دابا لي فري. الثمن ديال تريتمون دو دوسي هو 786 دولار تقريبا، يعني اليوم الدولار داير 7 دراهم و230 سنتيم 7.22 تقريبا، غتجي واحد 5670 بحال هكا 680 الا كنتي بوحدك. دونك 786 دولار. ولا عندك
دي بيرسون اون شارج، جبتي معاك المدام ديالك او الوليدات ديالك، كتزاد عليك شي 168، يعني شي 1270 درهم بحال هكا. دونك حيت راه كيمكن لك الحاجه اللي ما عارفناش الناس بزاف، هو ان كيمكن لك تجي تقرا وتجيب معاك مرتك ووليداتك. راجعوا الحلقه اللي قبل ديال اللي كنهضر على دي بي، راه كيمكن لك تجيب المدام ديالك الا جيتي انت استاذ، جيتي انت طالب تقرا وتجيب معاك الوليدات ديالك. المهم باش ما نخرجش على هذا الموضوع، دونك لي فري هما 786 دولار كنديه اللي هي واحد 5670 بحال هكاك درهم. واي واحد بيرسون اون شارج معاك خاصك تخلص عليه دي فري ديال 168 دولار اللي هي 1200 وشي حاجه. دونك كتجمع هادو كاملين الدوسي ديالك. المهم راه كاينين بزاف ديال الاوراق اللي خاصك تجمع، زائد لو فورمولير فوتوكوبي ديال فاليد. المهم غادي تدخلوا للسيت ديال ليميغراسيون، مينيستير دو ليميغراسيون دو لانكلوزيون دو لا ديفرسيتي دو لانكلوزيون. vous allez trouver اون ليست ديال الاوراق اللي خاصك تجيب. كتصيفط هادو، كدوز واحد المده ديال 20 يوم حتى لشهر كيجاوبوك. الا جاوبوك بالقبول ديك الساعه مزيان. غير اما هو كاينه واحد القضيه مهمه بزاف، راه الا طلبتي هاد اقامه في اطار سكون ابيل لو بروغرام، حيت هذا داخل في واحد البروغرام خاص غير الطلبه اللي اجانب اللي كيقراو هنا، كيسمى كيف قلت قبيله بروغرام ديكسبيريونس كيبيكواز. اوكي، راه ما عندكش حق ترجع تقرا. راه الا بغيتي تمشي تقرا خصك تشد ديك السيرتيفيكا دو سيليكسيون دي كيبيك وتردها لهم. دونك ممنوع لك. علاش؟ لان اصلا لا فيلوزوفي ديال هاد لو بروغرام، لا ميزون بلاص ديال هاد لو بروغرام ديال بروغرام ديكسبيريونس كيبيكواز، سي جوستومون بور انسيتي لي ستوديون سيرتو لي واخدين دي ميتي لي ديب انهم يخدموا، باسكو يزون ان بروبليم دو بونغي اي دو غارتي ديال لا مان دوفر. يعني ناقصهم اليد العامله كيشجعوا الطالب على انه ياخذ يطلب الاقامه الدائمه هنايا في كيبيك. الى جانب على ان بالنسبه لهم هما ملي كيكون واحد جون الى انكارن لي فالور كنديان، بحال شي واحد جا من برا اللي عنده سيرتيفيكا دو سيليكسيون، راسو مازال عامر وخصو شويه الوقت باش يتادابطا، الا كو لي جون يسادات فاسيلمون وكيعجبهم كيبيك وكندا وكيوليو تما بالعقليه ديالهم الى اخره. دونك غروسو مودو نتمنى هذا الفيديو هذا تستافدوا منه. الا عندكم شي سؤال شي حاجه على ليميغراسيون فو جوست تكتبوا لي في الاقتراحات ديالكم، الاسئله ديالكم. كيجوني بعض الاسئله غير مازال ما لقيتش الوقت باش نوجد لكم دي فيديو، كيجوني بزاف. كنشكركم بزاف وكنشكر بعض الاقتراحات اللي كديروها. دونك ما تنساوش تشاركوا في القناه هذه ديال ا او بي ماروك، وعندي قناه اخرى بالفرنسيه وشويه ديال الانجليزيه سميتها ا او بي كندا. ا او بي كندا كتهضر على لا فورماسيون في لا كونتابيليتي، في لوجيسيال، في لا فيسكاليتي الى اخره. حتى هي مزيانه، شاركوا فيها. وما تنساوش ديروا تفعيل جرس الاشعار باش فيما نحط شي فيديو نتوما الاولين في اي بي ديالي غتوصلوا بالاشعار بان او بي ماروك او بي كندا راه حطوا فيديو يقدر يفيدكم. من دابا شي فيديو جديد ان شاء الله. كنتمنى لكم تكونوا اوقات ممتعه، والى اللقاء. وكيف كنقول دائما او بي كندا، جو vous souhaite très belle journée et à la prochaine.